أهلا بكم من جديد. En schéma TT, 5 ampères. Je vais mettre des fonds مكتوبة. وضحوا مزيان. TN والإتي كما تنشوفوا هنايا. au premier défaut le régime de notre était la densité de défaut تكون supérieure de 5 ampères et inférieure de 50 ampères أي ما بين 5 حتى 50 ampères. إذا هنا تتشكل خطأ. En TN le premier défaut c'est supérieur de 1 kA et inférieur de 100 kA. أي تاني تشكل خطأ بالنسبة للمستعمل. إذا لو بروميير ديفو هنا تيخصنا ان كوبير داليمونطاسيون لأن تتشكل خطأ على المستعمل وعلى لي زاباغاي. في تي ان وكذلك. في الاي تي اللي هو هذا الاستعمال هذا لو سيستيم اللي شفنا اليوم اي ديفو ديال لو بروميير ديفو l'intensité de défaut et le premier défaut تتكون supérieur de 70 mA et inférieur de ampères. أي ما تتشكلش خطأ على المستعمل. أي لو كوبي ديال الانستالاسيون ما تنحتاجوهاش في لو بروميير ديفو. ملي تيجي لنا لا دوزيام ديفو وتيكون من دوطخ كونديكتور ماشي من الكونديكتور الاول اللي عطانا لو بروميير ديفو. ريزيستانس électrique du corps humain normal condition sèche EMED et contact inférieur 50 volts. En AC 110 volts
1, 10. La résistance électrique des corps humains, normale condition sèche ou humide, et de contact inférieur de 50 volts. En courant alternatif AC. أي في التوتر المتغير تتكون لا طونسيون دو كونتاكت 50 فولت، قل من 50 فولت. إذا هادي في لا سيكوريتي في لا ريزيستونس إلكتريك دو كور هيومان نورمال كونديسيون سيش أو هيميد. وفي هاد لو سيستيم تتكون قل من 50 فولت وما تتشكلش لنا خطأ في لو بروميير ديفو، ولكن في لا دوزيام ديفو تتشكل خطأ بالنسبة للمستعمل ولا بالنسبة لي زاباغاي. لا بروتيكسيون تتكون بلو ديجونكتور مانيتوتيرميك. إذا غادي نعطيو هنا بأن عندنا إن ريزيستونس دي أون. هاد لا ريزيستونس أ تتساوي 18 أون. إذا زد تي تتكون واحد لابيدونس هنايا غادي نرسموها. هادي هي لامبيدونس هادي. إذا تتكون واحد لامبيدونس ما بين هنا وهنا. باش نفرقو هنا ار بي تتساوي قلنا 10 أوم. إذا ار بي لا ريزيستونس ديال البريز دو تير. إذا هاد لابيدونس جلوبال ديزولمون دو ريزو تتساوي هنا 4000 وهي 4 كيلو أوم. إذا هاد لامبيدونس estimée à 4000 ohms et impédance globale d'isolement. réseau. إذا هاد 4000 هي l'impédance globale d'isolement de réseau. لأن قلنا لو نوتر تيكون إما إيزولي على لو بريز دو تير وإما impédant à la prise de terre بواحد لامبيدونس ديال ما بين 1000 اوم حتى 4000 اوم. هنا عندنا في هاد لو سيركوي 4000 اوم اللي هي لامبيدونس جلوبال ديزولمون دو ريزو. باش نشوفو واش يشكل لينا البروميير ديفو خطا بالنسبه لهاد السيد لي ليتيليزاتور و لي زاباراي. غنمثلو هاد الشيما هادي فواحد الشكل اخر، غنخلقو واحد لو ديفو. هاد لو ديفو غادي يوقع لينا ما بين هاد لافاز اللي هو الاس ما بين الكاركاس ديال هاد لاشارج الثانيه. اذا لافاز لو كور سيركوي منين غنشوفو الطريق ديالو اللي غيمشي فيها. اذا لو كور سيركوي هو هذا الطريق ديالو كما تتشوفوا. بطبيعة الحال لو ديجونكتور مسدود هنا الكاركاس. لو كور سيركوي le conducteur actif S et la partie métallique de la charge de le défaut le courant de défaut c'est-à-dire جالينا مع
كما تنشوفو ها هو راجع هذا الطريق ديالو. وصل لاطير، دونك غيدخل في هاد لاطير، هاد لا ريزيستونس دو تيغ اللي عندنا فيها 18 اوم، وغادي يكمل الطريق ديالو وغيرجع لامبيدونس جلوبال دايزون باش يمكن ليه يكمل لو سيركوي ديالو. هذا هو لو بروميير ديفو. يلا غنسميوه هنايا ديفو. بروميير ديفو هو هذا اللي وقع. غادي خصنا نرسمو واحد الشيما. هذا بطبيعة الحال L2 S L1 L2 L3. إذا هذا هو الكونديكتور أكتيف اللي وقع لنا فيه المشكل. إذا ما بين الفاز والنوتة، ما بين هنا لهنا بطبيعة الحال عندنا كما تنشوفو دابا حنا عندنا لاريفي الثانية اللي هي الاس، وعندنا لو نوتر، وعندنا المستعمل، وعندنا بطبيعة الحال لا ريزيستونس ا ديال لو بروميير بريز دو تيغ اللي تنمثلوها بهاد لا ريزيستونس اللي هي 18 اوم. مزيان. كما تنشوفو هنا عندنا كونديكتور اكتيف ديال لايفي الثانية اللي هو الاس، اللي هو هذا اللي وقع لنا فيه لو ديفو ديزومون لو اللي وقع لنا فيه لو بروميير ديفو، اللي وقع فيه لو بروميير ديفو.